اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيدنا أحمد صلى الله عليه وسلم، سيدنا حامد صلى الله عليه وسلم، سيدنا محمود صلى الله عليه وسلم، سيدنا أحيي صلى الله عليه وسلم، سيدنا وحيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا ماحي صلى الله عليه وسلم، سيدنا حاشر صلى الله عليه وسلم، سيدنا عاقب صلى الله عليه وسلم، سيدنا طه صلى الله عليه وسلم، سيدنا ياسين صلى الله عليه وسلم، سيدنا طاهر صلى الله عليه وسلم، سيدنا مطهر صلى الله عليه وسلم، سيدنا طيب صلى الله عليه وسلم، سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم، سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم، سيدنا قيم صلى الله عليه وسلم، سيدنا جامع صلى الله عليه وسلم، سيدنا مقتف صلى الله عليه وسلم، سيدنا مقف صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم، سيدنا رسول الراحة صلى الله عليه وسلم، سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم، سيدنا إكليل صلى الله عليه وسلم، سيدنا مدثر صلى الله عليه وسلم، سيدنا مزمل صلى الله عليه وسلم، سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا صفي الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا نجي الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا كريم الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم، سيدنا خاتم الرسل صلى الله عليه وسلم، سيدنا محيي صلى الله عليه وسلم، سيدنا منجن صلى الله عليه وسلم، سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم، سيدنا ناصر صلى الله عليه وسلم، سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم، سيدنا نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم، سيدنا نبي التوبة صلى الله عليه وسلم، سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وسلم، سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم، سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا شاهد صلى الله عليه وسلم، سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم، سيدنا مشهود صلى الله عليه وسلم، سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم، سيدنا مبشر
مبشر صلى الله عليه وسلم. سيدنا نذير صلى الله عليه وسلم. سيدنا منذر صلى الله عليه وسلم. سيدنا نور صلى الله عليه وسلم. سيدنا سراج صلى الله عليه وسلم. سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم. سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم. سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم. سيدنا منير صلى الله عليه وسلم. سيدنا داع صلى الله عليه وسلم. سيدنا مدعو صلى الله عليه وسلم. سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم. سيدنا مجاب صلى الله عليه وسلم. سيدنا حفيظ صلى الله عليه وسلم. سيدنا عفو صلى الله عليه وسلم. سيدنا ولي صلى الله عليه وسلم. سيدنا حق صلى الله عليه وسلم. سيدنا قوي صلى الله عليه وسلم. سيدنا أمين صلى الله عليه وسلم. سيدنا مأمون صلى الله عليه وسلم. سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم. سيدنا مكرم صلى الله عليه وسلم. سيدنا مكين صلى الله عليه وسلم. سيدنا متين صلى الله عليه وسلم. سيدنا مبين صلى الله عليه وسلم. سيدنا مؤمل صلى الله عليه وسلم. سيدنا وصول صلى الله عليه وسلم. سيدنا ذو قوة صلى الله عليه وسلم. سيدنا ذو حرمة صلى الله عليه وسلم. سيدنا ذو مكانة صلى الله عليه وسلم. سيدنا ذو عز صلى الله عليه وسلم. سيدنا ذو فضل صلى الله عليه وسلم. سيدنا مطاع صلى الله عليه وسلم. سيدنا مطيع صلى الله عليه وسلم. سيدنا قدم صدق صلى الله عليه وسلم. سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم. سيدنا بشرى صلى الله عليه وسلم. سيدنا غوث صلى الله عليه وسلم. سيدنا غيث صلى الله عليه وسلم. سيدنا غياث صلى الله عليه وسلم. سيدنا نعمة الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا هدية الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا عروة وثقى صلى الله عليه وسلم. سيدنا صراط الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا صراط مستقيم صلى الله عليه وسلم. سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا سيف الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا حزب الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا النجم الثاقب صلى الله عليه وسلم. سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم. سيدنا مجتبى صلى الله عليه وسلم. سيدنا منتقى
موسى صلى الله عليه وسلم. سيدنا أجيب صلى الله عليه وسلم. سيدنا جبار صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو القاسم صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو الطاهر صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو الطيب صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو إبراهيم صلى الله عليه وسلم. سيدنا مشفع صلى الله عليه وسلم. سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم. سيدنا صالح صلى الله عليه وسلم. سيدنا مصلح صلى الله عليه وسلم. سيدنا مهيمن صلى الله عليه وسلم. سيدنا صادق صلى الله عليه وسلم. سيدنا مصدق صلى الله عليه وسلم. سيدنا صدق صلى الله عليه وسلم. سيدنا سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. سيدنا إمام المتقين صلى الله عليه وسلم. سيدنا قائد الغر المحجلين صلى الله عليه وسلم. سيدنا خليل الرحمن صلى الله عليه وسلم. سيدنا بر صلى الله عليه وسلم. سيدنا مبر صلى الله عليه وسلم. سيدنا وجيه صلى الله عليه وسلم. سيدنا نصير صلى الله عليه وسلم. سيدنا ناصح صلى الله عليه وسلم. سيدنا وكيل صلى الله عليه وسلم. سيدنا متوكل صلى الله عليه وسلم. سيدنا كفيل صلى الله عليه وسلم. سيدنا شفيق صلى الله عليه وسلم. سيدنا مقيم السنة صلى الله عليه وسلم. سيدنا مقدس صلى الله عليه وسلم. سيدنا روح القدس صلى الله عليه وسلم. سيدنا روح الحق صلى الله عليه وسلم. سيدنا روح القسط صلى الله عليه وسلم. سيدنا كاف صلى الله عليه وسلم.